سلام، كي راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير في احسن الاحوال. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو. اليوم جبت لكم وصفه سهلة وكاع تبغوها، وان شاء الله بالك ديروها هذا ال week-end، اللي هي مبسس. غادي نجيكم بهذه الوصفة اللي هي سهلة سهلة سهله، انا معتمدتها. c'est bon البنات، انا هذه الوصفة معتمدتها. شا عندنا؟ عندنا 3 كيسان سميد متوسط، عندنا 3 مغارف سميد رطب. au lieu ندير فرينه ندير سميد رطب. عندنا 3 كيلات، هذا سميد متوسط، نرافقوه بكيله تاع المارغرين ونكملها بالزيت، وفيه القرصه تاع الملح والقرصه تاع la vanille ça y est. هذه هي، ونلموها بالمازهر، ونلموها بالمازهر. ça y est، c'est bon. هيا نبدو الوصفة تاعنا، بسم الله. voilà، كاس الاول. هاكا نروح معاكم غير بشوية باش اللي تكون مبتدئة تفهم معنا الوصفه. voilà، هكا، voilà. وهذا كما قلت لكم، au lieu ندير الفرينه، كاين اللي يديروا فرينه، انا درت لها سميد رقيق. هكا خلطوه كاع كيما هكا. وهنايا نخلوها de côté، نجيبو la margarine. la margarine ندير على حساب كيله. هكا، سمحوا لي هنايا الفيديو نقطع لي. bon، انا عمرها كيما هكا. parce que من تحت راه ça y est، c'est bon. ومن بعد نعاود نوزنها دايبه، نكيلها plutôt ماشي نوزنها. ça y est، هذا من بعد دوكا نقلعه ونعاود ونزيد نكمل الكيله تاعي، شغل نفرغها بالزيت، نخليها تجي كيما نقول حنا تفيضيها بالزيت. voilà، دوك نعاود نولي معاك. وهنا بعد ما ذوبت الدهان، ها voilà، غادي نجي نديرها هنايا. هذا الدهان وغادي نفيضه كيما هكا هاك بالزيت. واو، لا ما يشربوش هذا ولا ايا. وهنايا هذا ما نخلوهش حامي، زعما غير يكون دافي، sinon يدير لنا هذوك. واه حبيبي، هيا كيما هكا نبسوه غاية، نبسوه غاية. تا ندخل هذيك. انا هاد القصعه غبنتني شوية، كون درت ليان شوية غامق، معليش. كيما هكا حبكوه غاية. ايا وليت تكون باغي ديرة زعما نقولوا حنا مع الحشيه، ولا تقدر دير هاد العملية كيما هكا مع الصباح، كيما من نديروا المقرود، ديرة كيما هكا تحبكه غاية وحشية تلمه، يجيها مبسس علامة. شهيتكم في الجنة. ها اللي راها موحمه غير تسمح لي. هيا نحبكو كيما هكا غاية. الله يا ربي، كيما هكا غادي نبدا ندير له المازهر. bon، هنايا ما عادش ندير له غير المازهر وحده، ندير له مازهر. وهنايا غادي درت النص تاع المازهر، غادي ندير نصه الماء. voilà، يا هذا لمو غير هكا الماء، شغل رشيه، ماشي تكبيه في جهة. حتى المازهر علامة. انا كي نشم ريحه الماء نتفكر الشريك المسكر. هذه اما نشم ريحه الماء تفكري الصور، ال week-end مراتنا هكا نجيو من ال collège دايرين لنا هذيك القهوه، الحليب، هذاك السني تاع. شوفوا البنات، انا مانيش باغي نلمها نلمها، راني باغي غير شغل هكا نحبكها حتى وين تقدروا تشوفوها بلي بدات تتلم. صاي كيما دابا حنا عندنا هاي تتلم معايا. ها نشوفوا، بصح مازال خاصها شويه. واو، صح حبيبي صح. هيا غادي نلمها كيما هكا ونعاود نولي معاكم. هنايا مسحت، نقيت هنا شوية plan de travail. الله اكبر الحق. هنايا غادي ندير هكا سيلوفان غير باش ما تغبنيش كي نجي نحلها. voilà، نسقمها. ايوا نحلها هنا. الله اكبر الحق. نديرها انا هكا شغل la boule وراني شغل لمها غاية. هاد la boule لمها غاية، après نحلها. وكي نحلها نسي هادو الشقوق هادو نبلعهم، نحل بيد جهة واليد الزوجة نبلعهم. يا الله، اليوم درت لكم فيديو عفوي بدون تسجيل، هيا باش تشوفوا الاجواء عندي باللي عندي الحس وعندي الله غالب. انا على بها des fois ما نديرش فيديو عفوي خاطر عندي، راكم تعرفوا الصغار. نبغي ندير فيديو في ال calme، نخدم الفيديو تاعي ويكون ال calme. وهنا غادي نقطعها، تبغوا تقطعوها هكا كرويات ولا تقطعوها قطعوا ولا ديروها بالطابع. زعما حنا بكري كنا نديروها هكا هكا. هادو كاع ونقليها، نزيد الحاشية هكا غاية، نقليها كيما هكا، نقليهم ونولي معاكم. ها ولا البنات، المبسس تاعي شوفوا كيفاش جا روعه. للامانة انا تفتت لي شوية في المقله، لاخاطش مداري ندير 3 كيلات ونص، راحت لي كاع تما الكيله ماشي 3 كيلات، فيها 3 كيلات ونص. هاي البنات، هاي انا قعدت نقول علاه تفتت لي الوصفة تاعي. شوفوا كيفاش جا البنات، جا شباب، جا يشهي. نقسم لكم حبه. جا معسل للقلب. ها شهيتكم في الجنة. ما تنسوش ديروا لي j'aime، واللي تدخل معنا جديدة نقولها مرحبا بيك، الله يحفظكم الشيرات، ومع السلامة. واللي وصلت البنات لهذه النقطة من الفيديو نقولها ربي يحفظك، ربي يسترك، الله يعطيك ما راكي متمنيه. ما تنسونيش البنات بهذيك البصمة، فضلا وليس امرا، ربي يحفظكم. ما تنسونيش surtout البصمة. شكرا لكم على المتابعة ومع السلامة.